مرحبا واهلا وسهلا فيكم. اليوم رح نحكي عن ال verb conjugations, verbs with the long vowels in the middle. راح، أنا بروح، أنا بروح، أنا رحت، أنا رحت، نحن بنروح، نحن بنروح، نحن رحنا، نحن رحنا، هو بيروح، هو بيروح، هو راح، هو راح، هي بتروح، هي بتروح، هي راحت، هي راحت، هني بيروحوا، هني بيروحوا، هني راحوا، هني راحوا، انت بتروح، انت بتروح، انت رحت، انت رحت، انت بتروحي، انت بتروحي، انت رحتي، انت رحتي، انتو بتروحوا، انتو بتروحوا، انتو رحتوا، انتو رحتوا، We have verb نام, which in the present tense we keep the long vowel alif when conjugating verbs all the subject pronouns, and we have similar verbs like خاف and غار. أنا نمت، نحن نمنا، هو نام، هي نامت، هني ناموا، أنت نمت، أنتي نمتي، أنتو نمتوا، أنا بنام، نحن بننام، هو بينام، هي بتنام، هني بيناموا، أنت بتنام، أنتي بتنامي، أنتو بتناموا. And another case is the verb زاد, in which alif become ya when conjugating it with all subject pronouns in the present tense. أنا زدت، نحن زدنا، هو زاد، هي زادت، هني زادوا، أنت زدت، أنتي زدتي، أنتو زدتوا، أنا بزيد، نحن بنزيد، هو بيزيد، هي بتزيد، هني بيزيدوا، أنت بتزيد، أنتي بتزيدي، أنتو بتزيدوا. شكرا.